قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تنكح الأيم حتى تستأمر ولا تنكح البكر حتى تستأذن. قالوا: يا رسول الله وكيف إذنها؟ قال: أن تسكت. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتى أحدكم أهله ثم أراد أن يعود فليتوضأ. الحديث صحيح عند الإمام مسلم، يعني الواحد لو جمع زوجته حب يعود للجماع يتوضأ. أن رجلا قال: يا رسول الله ما بال المؤمنون يفتنون في قبورهم إلا الشهيد؟ قال: كفى ببريقة السيوف على رأسه فتنة. الحديث صحيح عند الإمام النسائي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اعتدلوا في السجود ولا يبسط أحدكم ذراعه بساط الكلب. رواه الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فاتقوا النار ولو بشق تمرة. رواه الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: صلة الرحم تزيد في العمر وصدقة السر تطفئ غضب الرب. صحيح الإمام الألباني في الجامع. أن جبريل عليه السلام أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد اشتكيت؟ فقال: نعم. قال: بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس أو عين حاسد، الله يشفيك، بسم الله أرقيك. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، ومن أخذها يريد إتلافها أتلفه الله. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجل قام من الليل فصلى وأيقظ امرأته فإن أبت نضح في وجهها الماء. رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت وأيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. أخرجه الإمام أبو داود وصححه الإمام الألباني.